شنو هما التشوهات الخلقية عند الاطفال؟ يعني les cardiopathies congénitales ديال امراض القلب عند الاطفال. فكيعني واشنو هو؟ بانه الوليد كيتزاد وعنده مشكل في القلب. فمني كيتزاد كيكونوا جوج الحوايج اللي كيقدروا يبانوا فيه. اما الوليد كيكون عنده مشكل ديال التنفس، كيكون عنده صعيب، يعني نهجه. النهجه عند الوليد صغير صعيب باش تعرفها. كيفاش كتقدر تعرفها؟ هو بانه كتعطيه يرضع اما البزوله ديال مو او كتعطيه يرضع في الرضاعه، وديك الساعة كيبان لك واش كيقدر يشدها ولا لا، واش يقدر يمص مزيان. وهذه فهذيك كتكون كتسمى signe indirect ديال واش الوليد عنده مشكل في التنفس ولا لا. الدري الا كبر شوية كيبان لك بانه في العوض ما غادي يجري مع الوليدات ويلعب، دائما كيعيا، كيبدا ينهج، يطلع الدروج. كيطلع الدري عادي عنده 4 سنين، 5 سنين، يقدر يطلع trois étages دون مشكل، كيقدر مثلا في نص étage كيوقف. فهادو كلهم كيبانوا كيعنيو بانه الوليد عنده نهجه. Agdita Life, une meilleure santé, une meilleure vie.